جبت crispy وبطاطا وعصير. خليني افتحهم قدامكم. Crispy مع عصير دجاج، دجاج مع عصير، مين بيشرب عصير مع دجاج؟ والعصير اهم شيء اكيد، بلا عصير ما بينفع. لحظة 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 لحظة، هلا البيبسي طلعت عصير؟ من ايمتى البيبسي هي عصير؟ البيبسي شي والعصير شي تاني، شو خصهم ببعض؟ وعلى فكرة عنا ملفوف اليوم عملناهم، بس أنا ما كتير بحبه. أنا مش من عشاق كتير الملفوف. في شي مبين كتير طيب، زرو ملفوف يا جماعة، شوف شوفوا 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 كتير طيب. قبل شوي قال انه هو ما بيحب الملفوف، كيف هلا عم ياكل ملفوف وعم بيقول yummy كتير طيبين وبشهوا وما بعرف شو، على اساس ما بتحب هيدي الاكلة؟ هلا لما سخنته لأنه مالي خلق، جاي تعبان وإلي خلق عشي.